في واحد الموقع اللي زوين. انا ما بغيتش ندخل لها دابا حتى من بعد ان شاء الله. ومرحبا بكم، اللي بغى يشوفها معايا يجي لعندي ويدخل يشوفها، مرحبا بكم. 100 متر مسجله محفظة. الشارع ديالها خوتي هذا غادي راه الارشاد، ارشاد واحد، ارشاد جوج. امام اخوتي هاد الجرده هادي كيف ما كتشوفوا معايا راه تبارك الله ماشي بارطما راه قصر. الجرده اخوتي التواسع اللي قدامها جرده كبيرة. ان شاء الله تلاقاو مع مولاهم. الحي اخوتي يعني راه كتحل الشرجم، راه جرده كبيرة. وهادو اخوتي انا صورتهم قبل ما يتفيناو ديال واحد صاحبي. يعني راه احسن تجزئه او احسن بلاصة في الارشاد التوسعي. راه كاين الثمن ولكن هاد البارطمات راه كبار. داخلين الحي الوفاء فين كاينين البارطمات هذوك الصغيورين، يعني فين كاين الرخاء غنطلعوا الفوق الوفاء 4. دابا حنا راه داخلين الوفاء 1، حنا كنا في الارشاد التوسعي، راه هادو جاو في الجرده ديال الارشاد التوسعي. حي الوفاء 1، مرحبا بكم. كل ما دخلنا لداخل كل ما كيرخص الديور. حنا اخوتي راه كنا في الارشاد التوسعي، كاين الثمن شوية تما. كاين اخوتي هاد البارطمان اللي فيها 100 متر راه عجبتني بزاف.